فوقي. ممكن تصورني، ممكن تصورنا في قلت لا في قصام. الناس اللي بتتفرج يا جدعان وبتشاهد، الناس اللي بتتفرج وبتشاهد الوقت يا جدعان، عايز اقول لكم حاجه، يعني ان الحاجه اللي موجوده دي حاجه قاعده واحده بس، يعني بتاخد ربع ساعه مثلا تشتغل بالتالي اعمل كل يوم، يعني مش عارف اقول لكم، احنا طول النهار قاعدين بنعمل كده. That's my fucking drugs. زي ما النجم قال على طول.